السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من علينا بمواسم الخيرات والبركات والنفحات، وأصلي وأسلم على نبينا محمد نبي الهدى والمكرمات، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، نهنئكم جميعا بحلول العشر الأواخر من رمضان، ونسأل الله أن يجعلها عشرا مباركة علينا وعلى ولاة أمرنا وعلى المسلمين أجمعين، وأن تعم الجميع بنفحاتها وخيراتها وبركاتها. أيها المسلمون، شرف الزمان في هذه العشر المباركة التي أبان الله فضلها وبين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مكانتها ومنزلتها. هذه العشر الأواخر من رمضان لها مكانة عظيمة ولها منزلة كريمة، ينبغي علينا جميعا أن نستثمرها فيما يقربنا إلى الله في الأعمال الصالحة، في الحرص على الصيام والمداومة على القيام وتلاوة القرآن والبذل والإنفاق والإحسان ومكارم الأخلاق، كما كان نبينا صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها. وثبت في الصحيح من حديث عائشة رضي الله عنها أنه كان عليه الصلاة والسلام إذا دخلت العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره. فواجبنا التشمير والجد والاجتهاد، مخلصين أعمالنا لله عز وجل، ألا لله الدين الخالص، وأن تكون أعمالنا على وفق سنة نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الأيام فيها ليلة عظيمة هي ليلة القدر، وقد أشاد الله بها وأن العمل فيها خير من 1000 شهر، وأن الملائكة والروح يتنزلون فيها بالخيرات والبركات. فينبغي علينا أن نحرص على اغتنام هذه الليالي، وأن نعمل على أن ندرك هذه الليلة العظيمة التي هي خير من 1000 شهر. فيا له من فضل عظيم وثواب جسيم لا يحرمه إلا محروم، كما كان من هديه عليه الصلاة والسلام إحياء سنة الاعتكاف في هذه العشر الأواخر من رمضان. ومع شرف الزمان الذي نعيشه ولله الحمد والمنة، نعيش في هذا الحرم الآمن، بيت الله الحرام، المسجد الحرام، فينبغي علينا تعظيمه. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب، ومراعاة آدابه وقدسيته وأمنه وسلامة قاصديه. وينبغي علينا أيها الإخوة أن نتعاون مع الجهات المعنية والجهات الأمنية في تنظيم حركة الحشود والتفويج، وأن نتعاون معهم لأن الجميع يسعى إلى تحقيق المصلحة العامة. والله عز وجل يقول: وتعاونوا على البر والتقوى. وينبغي علينا جميعا أن نحرص على عدم التزاحم والتدافع، وأن لا يكون هناك صلاة في الممرات التي هي طريق لدخول الناس وخروجهم من وإلى الحرم الشريف. ولا ينبغي أبدا الإيذاء والمزاحمة والتدافع، كما ينبغي علينا أن نستشعر قدسية هذا المكان وآدابه وحرمة هذا الشهر وهذه الأيام العشر، بأن نتفرغ للعبادة، فلا ننشغل بالتصوير ولا بالهواتف المحمولة ولا بالقيل والقال والغيبة والنميمة ومتابعة مواقع التواصل، كما يعمد إليه بعض من حرمه الله ثواب ومكانة وفضل هذه الأيام المباركة.
وعلى المرأة المسلمة وهي تحرص على الصلاة في المسجد الحرام أن تلتزم بالمصليات النسائية وبآدابها وحجابها وعفافها وحشمتها وعدم مزاحمتها للرجال، وأن تحرص على أطفالها وأن يتأدبوا بآداب الحرم فلا يشوشوا على المصلين والعاكفين والركع السجود فيذهب عليهم خشوعهم في مثل هذه الليالي المباركة. إننا باسم الجميع نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره على ما نعيشه من نعم الأمن والأمان والاطمئنان وحلول وبلوغ هذه العشر المباركة، وباسم قاصدي الحرمين الشريفين نرفع التهنئة مضمخة بالدعاء الوافر لولاة أمرنا حفظهم الله على هذه العناية الجليلة والرعاية الفائقة للحرمين الشريفين وخدمة قاصديهما، جعله الله في موازين أعمالهم الصالحة. هذا ونلفت نظر الجميع إلى أن صلاة التهجد ستقام بإذن الله في 12:10 مراعاة للزحام في هذا العام في الحرمين الشريفين وحرصا على التيسير والتسهيل على القاصدين. نسأل الله أن يمن علينا وعليكم بالقبول والتوفيق. نحمده تعالى كما من علينا ببلوغ هذه العشر أن يكتبنا وإياكم ووالدينا من عتقائه من النار بمنه وكرمه، وأن يوفقنا لقيام ليلة القدر، وأن يعيدها علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في خير وصحة وحياة سعيدة. إن ربي خير مسؤول وأكرم مأمول. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.